موضوعنا في هذه الحلقة مجلس الأمن و265 فيتو خلال 77 عاما أبرزها ضد القضية الفلسطينية. 5 دول تحكم العالم خلال 77 عاما من عمر مجلس الأمن. لا حق نقض الفيتو سواء كان هذا الأمر الذي نقضته في صالح الإنسانية أو لم يكن. المهم أنه لا يتعارض مع مصالح تلك الدول. فأي عدل ينشده المجتمع الدولي من هذه المعادلة التي لم يجد لها حلا إلى الآن؟ ساق من انتصر في الحرب العالمية الثانية ميثاق الأمم المتحدة وفق ما يتناسب ومصالحهم المحدودة فقط، بعيدا عن مصالح العالم والإنسان المدعاة. ووفق ذلك خصص المنتصرون لهم المقاعد الدائمة في مجلس الأمن كما نشاهد اليوم. ولم يحصل المجلس على أي إصلاح ملموس بشكل نسبي إلا بعد 20 سنة في 1965، ولكن ذلك الإصلاح لم يلمس تلك الدول الخمس فقط بسبب زيادة أعضاء مجلس الأمن غير الدائمين من 6 إلى 10. فعلى مدى 77 سنة احتكرت كل من الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، روسيا حاليا، وفرنسا وبريطانيا والصين كل قضايا العالم. فلا يمكن لقضية أن ينتصر لها أو لرأي أن يمر دون موافقة هؤلاء الدول الخمس حصرا. فإذا ما اعترضت إحداها انتهى أمر تلك القضية أي كانت، مهما كانت محقة أو عادلة. فمنذ التأسيس في 1945 استحوذت الدول المنتصرة في الحرب آنذاك على مجلس الأمن الدولي التابع للأمم المتحدة، وبشكل صريح دون صوت مندد بذلك، وعملت على إعاقة عمل مجلس الأمن على مدى 77 عاما 265 مرة عن طريق حق نقض الفيتو الذي كان مخولا وما زال لتلك الدول الخمس، الذي ليس مخولا سوى ل5 دول من دول العالم مجتمعة بطوله وعرضه. فأي عدالة يا ترى كانت تنشدها الأمم المتحدة ومجلسها الموقر؟ كل الأمر مجرد زور وانتصار للأقوى، ليس إلا تلك ال5 الدول الحق الكامل. إذن تلك ال5 الدول الحق الكامل، حق النظر في أي قرار يتم التصويت عليه بالإجماع، ولو كل العالم صوت لذلك الأمر، وما إن تعترض أي من تلك الدول ال5 سيبطل القرار من فوره. فلهذه الدول الحق في اعتراض أي قرار لا يناسب رغبتها أو مصالحها، وهذا جعل المجلس يذهب على مدى ما يقارب قرن من الزمان باتجاه مصالح هذه الدول، بمعنى العالم كله يجتمع في مصالح 5 دول، 193 دولة في مصلحة 5 دول ورغبتها قبل أي اعتبار. فعلى طيلة تلك المدة لم يكن للإنسانية مكان إذا ما تعارضت مع مصالح هذه الدول. افتتحت الدورة 77 للجمعية العامة للأمم المتحدة مع مطالب من غالبية الدول الأعضاء 193 دولة، على رأسها جنوب أفريقيا ومصر والبرازيل والهند وألمانيا وتركيا، بإصلاح مجلس الأمن على اعتباره الأساس في الحفاظ على السلم والأمن في العالم. يتكون مجلس الأمن في الوقت الحالي من 15 دولة، منها 5 دول دائمة العضوية: الصين وفرنسا وروسيا وبريطانيا والولايات المتحدة، وال10 الدول البقية تنتخبهم الجمعية العامة وفق التوزيع الجغرافي. ويجب أن تحصل الدول ال10 المنتخبة على ثلثي أصوات الدول الحاضرة
لجلسة الجمعية العامة، وكل عام يتم تجديد نصف الدول الأعضاء المنتخبين. وكانت أول دولة استخدمت حق النقد في مجلس في مجلس الأمن هي الاتحاد السوفيتي، روسيا حاليا. وقد حصد الروس في عمر الاتحاد 90 فيتو من بين 256، ومنذ سقوطه إلى اليوم 31 مرة. فقد استخدم السوفيت حق الفيتو ما يقارب 80 مرة في 13 عاما فقط، في حين استخدمت الولايات المتحدة حق الفيتو ما يقارب 42 مرة، كلها مجتمعة ضد قرارات لمجلس الأمن تدين الكيان الصهيوني وتدعم وتنتصر للقضية الفلسطينية، فيما حصلت الولايات المتحدة ككل 82 مرة، أكثر من نصفها في مواجهة القضية الفلسطينية وضد أي قرار يصب في صالحها، في حين استخدمت الفيتو بريطانيا 29 مرة، واستخدمته الصين 17 مرة. وقد وافقت بريطانيا في عدد من المرات في نقض الفيتو، واستخدمت المملكة المتحدة وحدها الفيتو 5 مرات، و4 مرات مع فرنسا، في حين استخدمته 3 دول مجتمعة في آن واحد 13 مرة. أما الصين فقد استخدمته بالتوافق مع روسيا 14 مرة خلال 77 عاما في مواضيع مختلفة. لقد أخفق مجلس الأمن أي أخفاق على مدى 77 عاما الماضية في تحقيق السلم والأمن الدولي. تتمتع 5 دول بجعله يصوب القرار التي تريده أي من هذه الدول أو تعترضه، ولذا أصبح يتعرض لانتقادات جمة بسبب ذلك. فهل نرى مجلس أمن فهل نرى مع الأيام المقبلة القادمة مجلس أمن خال من هذا الحق المحصور؟ ومقابل ذلك الحلول المعالجات التي لم تفد أبدا، اعتمدت الأمم المتحدة مشروع قرار اسمته مبادرة حق النقد، معنون بالتفويض الدائم بعقد مناقشة للجمعية العامة عندما يتم استخدام حق النقد في مجلس الأمن. وهذا القرار يستهدف تفعيل الجمعية في ديمومة السلم والأمن العالمي. ووفق هذا القرار يدعو إلى عقد اجتماع تلقائي لأعضاء الجمعية العامة مقابل كل مرة يستخدم فيها حق النقد الفيتو من أي دولة من الدول الخمس. وينص هذا القرار أن رئيس الجمعية العامة للأمم المتحدة يدعو إلى عقد جلسة رسمية للجمعية خلال 10 أيام عمل من استخدام حق النقد من قبل عضو دائم أو أكثر في مجلس الأمن. وهدف هذه الجلسة إجراء مناقشة بشأن الحالة التي فيها استخدم حق النقد، شرط ألا تجتمع الجمعية العامة في جلسة خاصة طارئة بشأن الموضوع نفسه. ولكن هذه الحلول لم تجد طريقا للحل، لكن حسب مراقبين أن هذه المبادرة لا تكفي، فالفيتو سيمر مهما عمل له من أسباب ولفات. الفيتو سيمر ولا بد من إصلاح تحد من احتكار للفيتو. نتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديو ليأتيكم كل جديد. نستودعكم الله الذي صدق عليه ولله الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.